محمد بن فهاد بن جخلب، أسطورة النظر، أسطورة المراجل، أسطورة العلوم الطيبة كلها. مرحبا والله ومسهلا يا أبو فهاد. جعل عمرك يطول، الله يسلمك ويطول عمرك. أبو فهاد، سمعنا الأيام الماضية مجموعة من التصاريح، وش ردك على الله يحييك؟ والله يطول العمر، هذه رسالة لجمهوري العزيز وجمهوري الغالي والمحبين بن جخدب. نرتقي ونرفع نفسنا عن الكلام الهزل اللي ما يجي إلا من هزل ومن سفيه، والسفهات اللي ما تجي إلا من الضعيف، ونرتقي ونرفع نفسنا عنها. وحنا أبطال الميادين وفعولنا وتاريخنا ومراكزنا الأوائل، يا ربي لك الحمد. وهذا فضل من الله سبحانه. ونقول قول ويسبقه فعل، وغيرنا يطول العمر يتقدم الربعة والجمهورة ويفشلهم، ونرتقي ونرفع نفسنا عنه وعن سفهاته وعن تصاريحه.